يلا. آسفة. اسمع لقلك، وقف هون أحسن، هيك فيك تسندني لو سمحت. ماشي. كتير منيح. مسيك هاد من آخرته. بتعرف بوراب، بظن إنه آليا لساتها معجبة فيك، وهي بدها شريك حياة مثلك أنت. يعني لو ما كنت بدك تتزوج براغيا كنت حصلت على آليا.